اهلا بكل اصحابي. النهارده ان شاء الله هتكلم معاكم على برج الدلو. اهلا بيك يا صاحب برج الدلو. النهارده هقول لك توقعات النص التاني من شهر يونيو على المستوى المادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى العاطفي. يا ريت قبل ما ابدا الفيديو اللي لسه مشتركش معايا في القناه يشترك عن طريق زرار اسفل الفيديو مكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، هتدوس عليه وتفعل الجرس عشان يوصلك مني كل فيديو جديد. برج الدلو يمكن هتكون عامل ازاي خلال النص التاني؟ يمكن برج الدلو عندك امور كده، يعني عندك طاقه حيره، يعني حيره وتردد، ومحتاج تاخد قرارات ومش عارف تاخد قرارات، والموضوع شاغل دماغك جدا يا صاحب برج الدلو. عندك كذا كذا حته كده مش عارف تحسمها. برج الدلو، بس عايز اقول لك الفتره اللي جايه انت مقبل على تغيير، يعني ده تغيير ان شاء الله جاي لك، والتغيير ده هيكون تغيير ايجابي. عندك بدايات جديده يا صاحب برج الدلو. عندك يعني بعيدا عن الحيره اللي انت يعني هتاخد فيها قرارات، بس انت يعني في حاليا الحيره لسه شغاله معاك ولسه مش عارف تاخد قرار، بس الفتره اللي جايه هتاخد قرارات تحسم بيها الحيره دي. بس التغيير اللي عندك تغيير ايجابي، وتغيير هيكون فيه انتصار ليك يا صاحب برج الدلو. عندك شيء كده هيمشي بشكل قدري، بشكل رباني مثلا، حاجه كده غير متوقعه. يعني ان شاء الله تحصل، يعني ان شاء الله تحصل. محدش بيعلم الغيب، لكن يعني ان شاء الله الحاجه دي تحصل. يعني اخوكم من برج الدلو زيكم بالظبط، فمنتظر برضو التغيير والانتصار والحاجات دي زي ما انتوا بالظبط بتقولوا ان شاء الله تحصل. عايز اقول لك يمكن عندك الفتره اللي جايه، بس هقول لك على حاجه. الحيره ديت ممكن تخص عمل، تخص علاقه عاطفيه، او تخص الاثنين. يعني انت عندك حيره كده في العمل، وممكن يكون حيره كمان في العلاقات. في بعضكم حواليه علاقات كتير، في بعضكم بيقارن ما بين شخصين، في بعضكم الحاجات دي كلها متواجده مع اصحاب برج الدلو. عايز اقول لك علاقتك بالاسره هتكون عامله ازاي. عندك يعني استقرار عائلي، يعني العلاقه بالاسره هتكون هاديه، هتكون مستقره ان شاء الله، مش هيكون فيها اي مشاكل. عندك حد كده كان بعيد عنك، يعني هيرجع يتكلم معاك، او هيرجع يكون قريب منك. ممكن يكون كان حد مسافر مثلا، فهيرجع وهتشوفه هيبقى قريب منك. او حد مثلا كنت انت زعلان معاه او كان بعيد عنك بقاله فتره، هيرجع يتكلم معاك تاني، وهيرجع يتكلم معاك كتير جدا، وهيكون قريب منك قوي الفتره اللي جايه صاحب برج الدلو. علاقتك بالاصدقاء هتكون عامله ازاي؟ يمكن انت بعيد عنهم، مشغول، عندك اللي شغلك، فيك اللي مكفيك زي ما بيقولوا. يمكن في بعد كده ما بينك وما بين الاصدقاء اللي حواليك، لكن انت قريب من ناس معينه، ناس يعني ما يتعدوش على صوابع الايد الواحده. شخص مثلا تكون انت هو ده اقرب شخص ليك، فهو ده بس اللي بتتكلم معاه، مش اكتر ولا اقل. بالكتير قوي شخصين مثلا، مش اكتر ولا، لكن اكتر من كده مفيش. يمكن انت مشغول الفتره دي، عندك ايه، مش عارف اوصفها لك ازاي، لكن عندك انشغال ذهني اكتر ما هو بدني. يعني اكتر ما هو بدني، هو عندك حاجات كده في دماغك، انت بتبقى محتاج ان انت تقعد لوحدك كتير. مشغول مثلا في العمل، محتاج ان انت تركز في العمل، في الماديات، الحاجات دي كلها هتكون بتراودك في نص تاني يا صاحب برج الدلو. ده يمكن بالنسبه للحاله الاجتماعيه. بالنسبه بقى للحاله الماديه والعمليه لاصحاب برج الدلو، يمكن بتمروا يا جماعه، او جزء كبير منكم بيمر بضائقه ماديه مثلا، او عنده امور ملخبطه في شغله، عنده بعض المشاكل في شغله، عنده حاجات هو مش راضي عنها في العمل مثلا بتاعه. عايز اقول لك الفتره اللي جايه الامور هتتصلح تدريجيا، لكن برج الدلو ما بيوصلش لحاجه يا جماعه بسهوله. يعني مش برج الدلو اللي تجيله حاجه سهله كده ويبقى محظوظ بزياده، فتجيله حاجه كده وهو قاعد خالص. برج الدلو محتاج ان هو يجتهد، محتاج ان هو يواصل اجتهاده، محتاج ان هو يكون صبور على قد ما يقدر عشان خاطر يوصل للحاجه اللي هو عايزها. عندك اهداف عايز توصل لها، عندك يعني بتفكر في الامان المادي يا صاحب برج الدلو، بتفكر ازاي تخرج من لو عندك ضائقه ماليه، تخرج من الضائقه الماليه دي. الحاجات دي كلها شاغله بالك وشاغله تفكيرك. في منكم يا جماعه اللي بيفكر يغير عمله. لازم يبقى الموضوع محسوب كويس يا صاحب برج الدلو، بلاش تاخد قرارات انفعاليه. برج الدلو ممكن ياخد قرار وهو ما عندوش بديل مثلا للعمل دوت، يعني بشكل انفعالي، او بشكل مثلا طالما حالته النفسيه متاثره فهو عادي خلاص ياخد القرار دوت عشان يشيل الحمل اللي هو شايله دوت، او الطاقه النفسيه السلبيه اللي حاصله له، فيبدا ياخد قرار بناء على كده. فده غلط. حاول تستنى، حاول تصبر، حاول تهدى. يعني اسعى في الحاجه الجديده اللي انت عايز تعملها، واول ما يعني خلاص تبقى تجيلك،
ساعتها خد قرار في ان انت تغير عملك، لكن ما تسيبش عمل وانت ما فيش في ايدك حاجه تانية. بعضكم بيفكر يعمل مشروع جديد، عايز اقول لك الوقت او حاليا او على الاقل خالص الشهر دوت غير مناسب، ما تاخدش القرار دوت يا صاحب برج الدلو. يمكن كمان بالنسبه للماديات والعمل محتاج ان انت تنظم وقتك على قد ما تقدر. يمكن اتكلمنا في نقطه تنظيم الوقت دي قبل كده عن برج الدلو، كان الموضوع مش منظم خالص. فانت بدات فعلا تنظم وقتك وتستفيد بوقتك يعني بشكل اكبر، لكن محتاج ان انت تزود الموضوع، لان كل ما هتنظم وقتك كل ما هتستفيد اكتر في شغلك يا صاحب برج الدلو. عايز اقول لك اصبر الفترة اللي جاية، يعني التغيير طايل الماديات والعمل. التغيير يعني هيكون في شيء ايجابي كبير جدا، التغيير هيكون في ابواب مقفولة هتتفتح لك يا صاحب برج الدلو. عندك حاجات يعني ان شاء الله ومكاسب غير متوقعة جاية لك، لكن بالسعي بالاجتهاد بتنظيم الوقت بالتركيز في عملك، الحاجات دي كلها هتكون يعني هي العامل الاساسي عشان خاطر تقدر توصل للي انت عايزه. اصحاب برج الدلو ان شاء الله الفتره اللي جايه هتكونوا موفقين، يعني ان شاء الله انا منكم يعني، فاتمنى ان شاء الله الفتره اللي جايه نكون موفقين جميعا. فزي ما بقول لك اصبر اجتهد اعمل اللي عليك مش اكتر ولا اقل، ركز يعني ايه بعيدا عن الحيره والعلاقات والحاجات دي كلها، ركز في عملك ومادياتك، هتكون دي افضل حاجه يعني الفتره اللي جايه ممكن تعملها يا صاحب برج الدلو. بمجرد ما هتعمل كده نفسيا انت هتكون افضل وهتقدر تاخد قرارات وهتقدر تحسم قراراتك يا صاحب برج الدلو. طب عاطفيا بقى اصحاب برج الدلو عاملين ازاي؟ يمكن على المستوى العاطفي اول حاجه كده يعني المرتبطين في حيره، المرتبطين يعني في كده ممكن يبقى في علاقه طرف ثالث مثلا، ممكن يبقى في عندك لخبطه، يبقى في عندك محتاج انت تحسم قرارك وانت مش عارف تحسم قرارك مثلا. ممكن تكون في شخص مثلا راجع بيكلمك من الماضي عمل لك لخبطه، عمل لك دوشه، يعني الموضوع ده عامل لك حيره كبيره جدا. ممكن تكون بتقارن يعني ما بين شخصين يا صاحب برج الدلو، فالموضوع ده برده محيرك. اصحاب برج الدلو يمكن الفتره دي فتره ممكن تكون ملخبطه شويه في العلاقات عندك، خصوصا العلاقات العاطفيه. في طبعا منكم يا جماعه اصحاب علاقات مستقره، اصحاب العلاقات المستقره يعني احب اقول لكم حافظوا على العلاقه مستقره، ركز في مادياتك وعملك مش اكتر ولا اقل. لو ركزت في كده الفتره اللي جايه صدقني هتوصل لحاجات كتيره جدا انت عايز توصل لها صاحب برج الدلو. طب العلاقات الغير مستقره، العلاقات اللي فيها حيره مثلا، او اللي بيقارنوا مثلا ما بين شخصين، شخص من الماضي وشخص جديد، النقطه دي عندك قرارات هتاخدها الفتره اللي جايه هتحسمها. هل ده بقى هيكون في صالح الشخص الجديد ولا في صالح الشخص القديم؟ الموضوع ده الفتره اللي جايه عندك يا صاحب برج الدلو. ده يمكن بالنسبه للمرتبطين. بالنسبه للناس بقى اللي مش مرتبطه، يعني عايز اقول لك يعني علاقاتك كتير، يعني في علاقات كتير حوالين برج الدلو، معجبين كتير حوالين برج الدلو. النقطه دي يعني ملخبطاه شويه، مش عارف يعمل ايه، محتار. الحيره برضو داخلالك يا صاحب برج الدلو. ما انا بقول لك حيرتك في العلاقات يا برج الدلو، فلازم تحسم قرارك ولازم تعرف انت هتركز في ايه، لان انت لو ما عملتش كده تفضل تايه، يعني هتفضل كده تايه تايه تايه، وللاسف التوهه مش هتوصلك لحاجه كويسه يا صاحب برج الدلو، هتضيع منك وقت، هتضيع منك مجهود، هتاثر على تركيزك، هتشتت افكارك، الحاجات دي كلها مش هتكون في صالحك. فلازم تحسم قرارك انت بالظبط عايز ايه وهتركز مع مين، مش اكتر ولا اقل. موضوع عقلاني شويه اصحاب برج الدلو، يمكن العاطفه ما بتغلبش عليهم، العقل بيغلب عليهم، فعشان كده يعني ان شاء الله حاول توصل للقرار المظبوط يا صاحب برج الدلو. ده يمكن بالنسبه للناس اللي مش مرتبطه. بالنسبه للمنفصلين بقى، يمكن المنفصلين يعني عايز اقول لك عندك احتمالات، مش هقول لك احتمالات رجوع، لكن هو شريك الماضي عايز يرجع لك. يعني شريك الماضي في تجسس عليك، بيراقبك، بيراقب تصرفاتك، بيراقب افعالك، بيفكر فيك جدا. عايز اقول لك متتبع كل حاجه انت بتعملها يا صاحب برج الدلو، لكن هو يعني مشغول باله بيك مش اكتر ولا اقل. فعايز اقول لك يعني هيكون عندك احتمالات قويه جدا للرجوع لو انت اللي عايز ترجع. والقراءه يا جماعه ممكن تكون عكسيه، ممكن تكون انت اللي مشغول بالك بشريك الماضي، يعني مش ممكن يكون العكس. فعندك احتمالات بقى يعني رجوع قويه جدا الفتره اللي جايه يا صاحب برج الدلو. ده بالنسبه للمنفصلين. اصحاب برج الدلو يمكن النص تاني من شهر يونيو اتمنى يعني يتحسم الحيره ديت، اتمنى يتكشف حقائق يعني تساعدك على اتخاذ قرار يا صاحب برج الدلو. ان شاء الله الفتره اللي جايه تكون افضل من الفتره اللي فاتت،
بتكلم بتاثر عشان انا من برج الدلو زيكم. بس ان شاء الله الفتره اللي جايه تكون افضل بكتير من الفتره اللي فاتت، وان شاء الله يعني عندك ايجابيات موجوده في العمل، بس محتاجه ان انت تركز فيها اكتر. يعني لو ركزت في عملك ومادياتك صدقني ده هيكون افضل لك بكتير جدا من اي حاجه. يعني من حيره العلاقات، من حاجات كتير جدا، بس ركز في مادياتك وعملك. حاول تفكر كويس جدا، حاول الناس يا جماعه اللي محتاره تستخير ربنا ان شاء الله يوفقها للطريق المظبوط، للقرار الصح. ده هيساعدك كتير جدا يا صاحب برج الدلو الفتره اللي جايه. وان شاء الله تبقى فتره خير علينا كلنا اصحاب برج الدلو. اتمنى تكون القراءه عجبتكم اصحاب برج الدلو. اصحابي على اليوتيوب اللي لسه ما اشتركش معايا في القناه يشترك، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجديد. باي باي.